رسميا المنتخب الجزائري يتأهل للدور 32، وعنده واحد الزهر كيهرس الحجر كما كنقولوا حنا بالمغربيه. من مورا محرز ما ماركا البيت الثالث، انا شفت هاد اللقطة هادي مزيان في الماتش. اللعابه اللي معاه قالوا لي: اش درتي يا صاحبي؟ ما كنتيش ماركي. علاش؟ لان 10 دقائق هما كيدوروا كره، كيعجنوها، صحيح العباره، كيدوروها les passes باش يعطلوا الوقت باش الماتش يسالي وصافي ويلعبوا مع سويسرا. من مورا محرز ما ماركا داك البيت، بداو كيشوفوا فيه اللعابه: تاش درتي يا صاحبي؟ تاش درتي يا صاحبي؟ وفي نفس الوقت شنو دار الحكم؟ normalement خصو يصفر في الدقيقة الرابعه، لانه زادوهم 4 دقائق، زادوهم 2 دقائق اخرين باش النمسا تعادل، باش ايران ما تاهلش. هذه لعبه ديال الفيفا بوحدها. من مورا ما النمسا ماركات البيت الثالث، تعتقات الجزائر. علاش تعتقات الجزائر؟ لان غادي تتفادى المواجهة ديال المنتخب الاسباني، لانهم عارفين الى واجهوا المنتخب الاسباني نسبه التاهل غتولي شبه مستحيله، 0.0001% الا بغاو يتاهلوا. اسبانيا ما معاش الضحك، ما كيضحكوش. وحتى سويسرا، سويسرا اللي غيلعبوا معاها في كندا، سويسرا هي ما ساهلاش. ماتش ما عرفتش كي غنقول لكم الاخوان، ولكن بان لي بحال داكشي متفق، ما عاد متفقين عليه. ما بانت لي شي حاجه، شي حاجة ما هياش في داك الماتش، شي حاجة كتحس بها، حيت لا هما لاعبين من نيتهم لا الجزائريين لاعبين من نيتهم. كي ماركيو هادو، هادو كي ماركيو، هادو كي ماركيو، هادو كي ماركيو. البيت الثالث ماركا محرز، même pas دقيقه. سيناريو هذا اواه لهاد الدرجه؟ زعما هما شحال هما كيدوروا في كوره؟ شحال؟ 20 دقيقة ولا 15 دقيقة هما كيدوروا كوره، والو. على العموم كانت باينة الجزائر متاهله، وراه قلتها لكم اصلا من مورا ال mi-temps الاولى، قلت لكم الجزائر متاهله بواحد النسبة ديال المليار في المليار. هنيئا للمنتخب الجزائري، لانهم هما الفيفا اصلا ما باغاش ايران تاهل، ما باغينش ايران. املاءات معلم، املاءات معطيه اليوم، واللي ما كيتيقش في هذا الشيء هذا شغلو هذاك اخويا. واللي كيقول الماك سهران حتى لدابا، خويا انا راه كنتفرج في les matchs، راه تونس تفرجت فيها، تفرجت دابا في الجزائر، انا كنتفرج les matchs، انا عزيز عليا Coupe du monde. وفاش كنشوف المنتخب الجار، المنتخب الجزائري العزيز على القلب، راه خصني نتفرج فيه، لانني اولا الاخوان، الناس اللي ما عارفينش، بعيدا على الصباغه، انا كنت من محبي المنتخب الجزائري. يعني نقدر نقول لكم من 2019، من 2014، يا ربي من 2014 كنت شجعتهم في Coupe du monde. من تما كيعجبني المنتخب الجزائري، عزيزني نتفرج فيه، وانا كنت بغيتو يتاهل وانا باغي يمشي بعيد. انا دابا كنتفرج ماشي صباغه وكذا، mais باغي نشوف زعما ديك واش غيديروا شي حاجة ولا ما غيديروا والو. وبذلك ثلاث منتخبات افريقية مسلمة من شمال افريقيا تتاهل للدور 32. نقدروا نقولوا ثلاث منتخبات اللي ناطقه باللغة العربية اللي غيتاهلوا للدور 32، اللي هما المغرب، الجزائر ومصر. فحظ موفق، واسهل parcours دابا حاليا هو اللي عند مصر، تابعوا الجزائر، المغرب هو الاصعب ال parcours دابا حاليا.